ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هل ممكن نربي اطفالنا بحب من غير ما نكون متساهلين؟ وهل الحزم معناه القسوة؟ ده اللي هنتكلم عليه في الفيديو ده مع الأداة الثالثة اللي هي kind and firm أو الحنان والحزم. في كتير مننا بيكون فاهم ان الحنان يعني الدلع والحزم يعني القسوة، بس الحقيقة ان التربية الناجحة هي اللي بتجمع ما بين المفهومين دول. طب خلينا الأول نعرف يعني ايه حنان ويعني ايه حزم، وبعدين نقول أمثلة عملية على ازاي نجمع ما بينهم في تربية أطفالنا. الحنان هو ان الطفل يحس ان هو محبوب زي ما هو، وانه مش محتاج يبذل مجهود علشان نحبه. طب ليه الحنان مهم في تربيتنا لأطفالنا؟ لأنه بيبني ثقة الطفل بنفسه وبيحسسه بالأمان والانتماء. الحزم هو ان احنا نحط قواعد بشكل واضح ونطبقها من غير عنف أو قسوة. طب ليه الحزم مهم؟ لأنه بيعلم الطفل المسؤولية وبيخليه يحترم القواعد سواء في البيت أو في أي مكان هو متواجد فيه. طب هل الصح ان احنا واحنا بنربي أطفالنا نيجي على حاجة قصاد حاجة؟ يعني ان احنا يبقى يا حنان بس يا حزم بس؟ لو ده حصل مش هيكون في توازن في تربية الطفل وفي حاجة هتقع مننا. طب خلينا نشوف بأمثلة عملية ازاي ممكن نطبق الحنان والحزم مع بعض. يعني مثلا لما يجي وقت النوم اللي احنا محددينه للطفل وهو قاعد بيلعب، انا هاجي واقول له انا عارفة ان انت عايز تلعب، بس وقت النوم جه، تحب نقرا قصة ولا 2؟ انا هنا لما قلت له انا عارفة انك انت عايز تلعب، انا هنا عملت له حاجة اسمها اقرار للمشاعر، يعني عرفته ان انا حاسة بيه ومتفهمة اللي هو عايزه، بس في رولز احنا حاطينها لازم نمشي عليها. وعلشان انهي الجدال اللي ممكن يحصل فبقول له تحب نقرا قصة او قصتين. ده الحنان مع الحزم، ان احنا تفهمنا مشاعره وفي نفس الوقت فهمناه ان هو الرولز اللي احنا حاطينها او الميعاد اللي احنا حاطينه مش هينفع نتخطاه. لو مثلا الطفل كبير شوية والمفروض ان هو يرجع من المدرسة يحل الهومورك او يذاكر او كده، ممكن اقول له ان انا عارفة ان انت زهقان ومش حابب تذاكر، بس احنا لازم نخلص اللي ورانا دلوقتي، ولو حابب انا ممكن اساعدك. انا هنا برضو عملت اقرار للمشاعر وفي نفس الوقت قلت له ان انا ممكن اساعدك، بس لازم نخلص اللي ورانا. طريقة الحنان والحزم دايما بتفهم الطفل ان احنا مش هنتناقش في الموضوع، لان احنا بننفذه بعد ما اتفقنا عليه، وان انا متفهمة رغبتك جدا بس برضو لازم ننفذ الاتفاق اللي اتفقنا عليه، من غير بقى ما نعلي صوتنا ولا نزعق ولا نستعمل اي نوع من انواع العنف. الفكرة كلها بس ان انت هتصري على موقفك. لازم هتلاقي نتيجة ايجابية جدا، ان هو مع الوقت خلاص اقتنع ان ماما اللي قالته هتنفذه. هتلاقيه حتى بعد كده وهو بيتفق معاكي مركز جدا الاتفاق يكون مناسب ليه، لانه عارف انك انت هتنفذي. اهم حاجة نفتكر ان حبنا ليهم مش معناه التساهل، والحزم مش معناه القسوة، والسر دايما في التوازن ما بين الحنان والحزم. واشوفكم على خير الفيديو الجاي.